سيدنا، مساك الله بالخير. الله سيد بالخير فاقد. والعافية والكرامه. اهلا ومرحبا بك. الله يحفظك ان شاء الله يا بعد روحي. والله سيدنا، الاسئلة هواي صراحه، وما اعرف شلون اسال، لكن اكو فد مشاحنات دائمة خلال فترة تصوير برنامج وجيه بالحسين بينك وبين دكتور عماد، فلو تقولون لنا شنو هذا السر؟ يعني دائما لو يتشاكسك لو تشاكسك. الحب اذا زاد يعبر عنه بالعنف. ها. والله انا ابو الحكم. زين دكتور، سيد فاقد علل موضوع المشاكسه بانه هو يحبك، ويقول الحب اذا زاد عن حده صار شلون؟ لا، انا ما احبه، هو يحبني. هو يحبك؟ ايه. زين، هو انت متشاكسه؟ ها؟ انت تشاكسه؟ ما سمعك. انت تشاكسه، تشاقيه؟ يعني احب شقاء، ما احبه شقاء، ما اعطيها كامله، ما اقدر. دكتور. يعني سيد فاقد يشلع القلب. بمن؟ بكل شيء، بالنوم يشلع القلب، بالاكل يشلع القلب، بالقعده على الكرسي يشلع القلب، وانت شفته. كان مأذيك خلال فترة التصوير انه ينام وتروح تقعده من لا، النوم هو على مود بس ساعة نصور. ينام ساعة بال10 الصبح، واحنا تصويرنا الساعة ب2 الظهر. أي. يعني ما ينام هذا الليل كله طويل، ما ينام. بيش ساعة ينام؟ بال10 غير الصبح. يحضر، قاعد السيد يحضر ورا. شي يحضر مثلا؟ شي يحضر؟ السهر نيشان اللي يحبون ابو حسين، وانا احبنه. سهران لك دكتور عيني. لا، هو يعني هم يسهرون بالحقيقه، هم فعلا يسهرون على تدريب الفرق، فيتاخرون، فينامون متاخرين، فبالنتيجه احنا نضطر لازم نقعدهم من وقت، فينامون لا، هو 3 ساعات يريدني أو اول 4 ساعات. واحد، يكون انا اول واحد قاعد يعني. معناه صدق يحبك. يعني هو خليه يشرح لك الطريقة شلون اقعده حتى يقعد بيها. يعني تصور اول طريقه أي. مثلا هسه اليوم ملا مرتضى الحميداوي، الله يستر عليه، سمين، يجي يقعد فوقاي، يعني من هاي الطرق، يعني ماي مرات القى روبه فوقاي، ما اعرف. يعني يكوي استاذ علي، يكوي وهو نايم. هاي ما ينقصن. بس قعدتني انت بكربلاء يم الحسين. ملا مرتضى على أحلف. على ذكر ملا عمار يقول أنا ما ملا عمار ما يقول عندي ملا مكيس. مرتضى كواه. ملا مرتضى، على ذكر هاي الموضوع، اي متسابق يصعد شوية وزنه زايد يقولون يشبه مرتضى الحميداوي. هسه لو انت ترشق؟ لا، هو اي واحد يصعد وزنه زائد تباوع ملا مرتضى يبتسم راسا، يبتسم من بحده. أنا هو ما يدري راح تقولها. مو شبيه الشيء حفظوها من كذب دكتور. عليه. الله يعطيكم الصحة والعافيه. احسنت ابو حسين.